شكون نخسر؟ شكون نخسر لما نساند الصحراء الغربية؟ ضيعنا فيها مال قارون، أموال طايلة، des milliards de dollars مشاو. أنا قلتها شخصيا، رئيس الجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية، قلت ما نقبلش المرتزقة في الحدود نتاعنا. A few moments later. رئيس تبون ونقدره ونثمنه أعلى تقدير وتثمين هذا الموقف الصلب، هذا الموقف الثابت. لا حول ولا قوة إلا بالله. الصحراء الغربية راه فيه اليوم نص الاتحاد الافريقي معترف بها. A few moments later. شوف، لحظة لحظة، شوف. بسم الله عليك. أيتها السيدات، أيها السادة، احنا داخلين في حيط، اقتصادنا مشى، ما يرجعك على الحيط. لا، تفضل. اقتصادنا راه في الحالة يعني سالمة والسليمة إن شاء الله. هذه بين قوسين اللي قالك الجزائر معزولة والرأس المال الأجنبي ما يحبهاش. 309، احنا الدولة الوحيدة اللي فاتت المعدل اللي كانوا حسبته الأمم المتحدة، الدولة الوحيدة، ما كانش لا الأمريكان ولا فرنسا ولا الروس. فتنا الشيء اللي كان نحبه، عندنا فايض، رانا باش نبيعوا لاوروبا الكهرباء، بينما زمان كان غير يجي للحمام شويه ويبدا يدقدق عليك ال climatiseur ويطفى. الدفاع على قيمة الدينار، لازم نرفع من قيمة الدينار. كيف سترفعون قيمته السيد الرئيس؟ بالإجراءات الاقتصادية، مثلا لما الدينار اليوم نقولوا راه يدير 140 دولار، نوصلوا أنا باش يدير 100 دولار، فهمت؟ عندك الليبي كي دايرين، راه مسودي، عندك راه مسودي بال poste السودي، هذاك كي داير، عندك اخويا، عندك le serveur برا، رانا في 2025 ولا رانا في 1800 ولا في 2025. عندك صور من الباب، من هذاك الباب، عندك دخله كي داير، عندك هذوك كراسه، عندك هذوك كراسه يجمعوا فيهم، هذا والله لا حرام، هذو دير بانات وما تجمعش في ديك الكراسه هذه. بلاستيك ما كاينش. فرانا بلاستيك، على بالك باللي يضربك ما كاش بلاستيك تلاقي عليك، على بالك يدوك دير خومه. عندك يا خويا.